ومن يهاجر نمني قدان برباده في سبيل الله كرى ربي كيست نمني قدان برباده يجبني أرقتا في الأرض دتش مدينة كيست ومن يهاجر نمني قدان في سبيل الله كرى ربي كيست نمني قدان يجدني أرقى في الأرض التي هاجر إليها دتشيت قدان سن كيستني أرقى مراغما قدان فما دنوت يارقى مهاجرا قدان فما كثيرا دنوت يارقى بعيت يارقى وساعة العيش جريني ستبلتشو أرقى يجدني أرقتا في الأرض دتشي المهاجر إليها آيت قدانا مكيستين مراغما جنانين قدان فما كثيرا بقتشي فما دنو أرقا أبشري ريان نبدوتشي نمي كتابة دكي درسا بيا بيقرأو دنو أرقا يرودنتني والبرجرن مونمت النقام بيان بين أكوان بيو بيتا يتجي دس نمت جرقيدي توكو ملي طولي أن الدول ديمون ولو بنجدي طولي وساعة العيش بل لنجرين أرقتا يلوني ستبلتا وساعة جنان جرين بل أرقتا وإن لم يبلغ وتملين جيني ساعة بلده بل لنبي يسال ليوتون يترك طعامه وشرابه ونومه جرس أما سنة يستبيقه طلبوا ومن يخرج نمني بي من بيته من ساكيسا نمني بي ودانه جيتشا إلى الله قردين ربي تتين ورسوله رسوله رفودا نمني قدانه دابيا بي ثم يغنى يدركوك نسدقبته الموت دوتين على الطريق قرار رتك نسدقبه دوتين قطروني ممدوا ما انجروا أنت فقد وقع لغات أرقمي يوجد أرقمين أجر هجرته أجره جنان أجر هجرته سواء نقدان فساسون أرقمي على الله عند الله رب برته على معنى عنداته لأن الظرف والجر والمجرور يتبادلان والجزير وكون بودا وكان الله ربنا لا نسئ غفورا لذنوب التائبين ذنبي ورتوبة بيس رحيما تلعولا ربي قداني وإذا ضربتم يرودين تنو ديتي كيس يرودين يا مسلم توتا وليس عليكم سنرة تاني يناه وانجل دلين يوقان اتقافة من سنرة تاني في أن تقتلوا قبابسوا كيست وانجل سنرنجر دلين سنرنج من الصلاة الفارعة الرباعية صلاة ركعة فريلا يوقبابسة من الصلاة الرباعية صلاة ركعة فريلا قر لملمات يوقبابسة زوري عصري عشاء مغرب نفسوا بهم وان قبابسة من قبل خفتم يوسداتا أيفتنكم ركزوا الذين كفروا جر كفرا إذن ركزوا يوسداتني كنافو عمر خوفي مليت قصرين صلاة جروجة خوفي دام مليت قصرين صلاة جروجة إن خفتم من جن ربي جل ما نجم عباس جولين ابن عمر المساف تلفني رسولي سفر كيسة صلاة قباب سيراج دنيتنا غافا مكان نقف غافا جت الوداعي خوفين كان ينجر رسول صلاة قباب سيران جرميت من ديسان شيكي مدان يا ممكن من النبي يا صلاة قباب سوم كان نجني شيخ القفل هذا مو ماي يا ايه صلاة بيوتا قباب سي ني عمرين كيا قباب بسيراني لا تبي يدايق باسم يا درسا لا تاف سوما درسا نياچون دندو رمضان صلاة قباسم دندو معلم جنا رمضاني تو رمضان تقبل دربولين ايامو
إني موقع شنفاتا رمضان شو شاني جيغالي صوم موبود صلاة سكو من سنة قويا قد سديت ردا برفمي مسافر ما قويا قد سديت ردا بران إنه يما مقصرينيس صلاة صوم نياتون السولة يو خرا دي ما جراتي مالي خران سندابتو يوتا مجيا جاتون دندام ورجل تجير إن الكافرين كافرتونين كانوا تاني إن الكافرين كافرتوني كانوا تاني لكم سنيبين عدوا دينا مبينا فقلادا وما تخفي صدورهم أكبر إذا قران جرع لقفة تجالا هنافو سرسان إيتاي ثلاثة قبابسون درسان إيتاي درسان كتاب قرأوا قرية فرجو جدون درسان إيتاي كتابة تقطق موقع ويبر بدته عن ضعيفة سيدربوا سيتفيدمون مذهب فقهاء كيسا إتي مرجوها مرممتو في جرچالان جرا مرمي راجح دي سے مرجوها بربادته إتي ففيدمون كتابة ليلاسا كمريندا بربادتون مال جد أما جنان من عدم مبالاة في الدين إسلام ما كيسا دمربو نكسر هذونين تواني بري بريدان تكنمي فريدة تدري